علاش العلاقة ما بين المغاربة والفرنساويين هي أكثر علاقة معقدة في العالم، وطوكسيك ديال بصح. هادشي راه ماشي وليد البارح ولا هاد العام ولا العام اللي فات، لا. هادشي راه عنده واحد التراكم تاريخي قديم. أجي نرجعو نشوفو هادشي منين جاي، زعما عبر المراحل. إلا بغينا نرجعو بالزمن اللور خصنا نرجعو قبل الاستعمار، كيفاش كانوا المغاربة كيشوفو الفرنساويين قبل الاستعمار. فرنسا قبل الاستعمار بالنسبة للمغاربة كانت كدولة عادية، عندها العلاقات ديالها التجارية والاقتصادية. دار الزمان بالمقاومة ديال الرجال، بالمقاومة ديال المغاربة الأحرار خرج الاستعمار، بقات غادا الحياة بحال هاكا. المنظور ديال المغاربة اللي جالسين في المغرب كيقولوا أن فرنسا خاصها دولة استعمارية، ما كانش خاصها تدخل عندنا، ما كانش خاصها تحتلنا، ما كانش خاصها تحتل الجزائر، حيت حنا كنا عايشين حياتنا peace and love مرتاحين. الآخرين بقاو كيشوفوها باللي راه دولة ديال المصالح. مشينا عندك، هاجرنا عندك، استقبلتينا، عطيتينا خدمة، عطيتينا قراية، سكنتينا، عطيتينا حقوقنا، بقات غادا الأمور فحال هاكا. إلا جينا بالزمان حتى لدابا غادي نلقاو باللي راه نفس الآراء ديال القدام باقيين حتى لدابا كيدوروا زعما، ونفس الآراء كيناقشوا بهم المغاربة في فرنسا. كاين اللي كيشوفها باللي راه دولة مستعمرة مغتصبة ما كانش خاصها تدخل، ما كانش خاصها تفرض الحماية ديالها لا علينا لا على الجزائريين باش ما نموجوا بشرع. وكاين اللي غيشوفها باللي راه دولة مصالح. جينا عندنا شراكات اقتصادية، عندنا علاقات تجارية، الدنيا زي الفل. ودابا أجي نشوفوا المنظور الفرنسي لواحد مهاجر. بطبيعة الحال راه ماشي كاع الفرنساويين قابلين أن مهاجرين يجيو عندها. كتقول لك حنا أولى، كيجيو يوسخوا لنا بلادنا، كيجيو يديروا لنا المشاكل. ديما النظرة الدونية من الفرنساويين للمغاربة كاينة، كانت عبر التاريخ وباقا كاينة. ماشي ما كلشي بطبيعة الحال، ولكن باقا كاينة. وراه كنشوفوا في وسائل التواصل إلا طرا شي مشكل مثلًا في شي بلاصة عمومية ولا شي حاجة، غالبًا ما كيبغي يربطها ماشي الإعلام بالضبط، ولكن جميع المنابر، سواء الإعلامية ولا حتى الناس، كيبغيو يربطوها بالمهاجرين. يستحيل أنهم يقول لك راه هاد المشكل داروا لنا فرنساوي، لا. ديما كيربطوه بالمهاجرين، حيت ديما كاينة النظرة الدونية. يعني أن الشعب ديال فرنسا والمواطنين ديولها كيشوفوا المهاجرين بنظرة دونية، نتوما أقل منا، في الوقت اللي هما أكثر مستفيد من المهاجرين، حيت المهاجرين عندهم غير الكفاءات وغير الأدمغة تبارك الله. وراه حنا كنعرفوا المغاربة اش كيسواو. ولهذا في هاد الماتش ديال الكرة اللي جاي راه ماشي ماتش عادي. راه يكذب عليك كذاب يقول لك راه ماتش ديال الكرة غادي يسالي بواحد 0 ولا 2-0 وسالا طلعت الكتبة، لا. هاد الماتش غادي يكون هو واحد الكسر ديال واحد الحاجز اللي دام سنوات من الاستعمار لدابا. فلو قدر الله وهذا الشيء اللي بغينا وربحات المغرب وتأهلات، غادي يسقط داك الجدار اللي كان ديال راه المهاجرين قل منا، أولا حنا الفرنساويين أحسن من المغاربة، أولا هما غير جايين عمال عندنا، لا. غادي نوليو الند للند، نتوما كتستافدوا منا وحنا كنستافدوا منكم. وداك الجدار اللي كان ديال النظرة الدونية ما غيبقاش، يعني نتوما راكم فحالكم فحالنا، أولا حنا نقدروا نكونوا أحسن منكم. لحقاش الكفاءات ديالنا والقدرات ديالنا راه كبر من ديالكم وحنا جايين نعطوها ليكم. فهمتوني ياك؟